متفق معاك. مازال ما وريناش le vrai visage ديال هذيك الفرقه. غدا كاين واحد المباراة اللي مهمه، حيت خصنا ضروري نربح هذا الماتش باش يكونوا عندنا الفرصة باش ندوزو في ال prochain tour. هذيك la Coupe du Monde ما كملاتش، واخا جوج ماتشات الاولين ما درناش اللي كنا خصنا نديرو باش نربحو هاد الماتشات. mais bon، حنا ال message اللي عندنا مع اللعابه il doit être toujours positif، باش ما يدخلوش في le doute، باش يكونوا ديما تايقين في راسهم ويكونوا عارفين قادرين يربحوا اي فرقه، واي فرقه تقدر تربحهم حتى هما. mais bon، je pense que غادي يديروا كلشي اللي عندهم، اكثر من هادشي اللي شفنا في هذوك les deux matchs اللي قبل. وان شاء الله à la fin du match contre la Nouvelle-Calédonie نخرجوا la calculatrice باش نشوفوا كيفاش غادي ندير. ما غاديش نقول لك، mais انا عارف كيفاش خاصني نلعب ضد peut-être un bloc bas. اللي مهم c'est que الدراري ياخذوا الثقه، يعرفوا يقدروا يربحوا هذا الماتش، و la victoire ما غاديش تجي يمكن في la première minute، les 5 premières minutes. الماتش غادي يكون 90 دقيقه. même si on marque à la 90e ou la 92e ou la 85e، l'important هي la victoire الغدا باش ناخذوا هذوك les 3 points et qu'on soit parmi les meilleurs troisièmes.